سلام عليكم. سلام وهلا، منو؟ شلونك اخوي العزيز؟ الله يعافيك، منو؟ احنا شركة اثير، اللي يربح ويانا نعطيه 1,000,000 دينار، واجا رقمك على يعني بالحاسبة. اخوي، الساعة الحين ب 12، فوق 12. شركة اثير؟ من انت؟ منو من شركة اثير؟ حبيب، ما تعرفني؟ احنا عندنا سؤالين، اذا عرفت انت تربح 1,000,000 دينار. اذا به مليون اقعد للصبح. شنو هذا سؤالكم؟ اكو شيء يمشي بالشارع له اربع تايرات وله اثنين ضويات من قدام، شنو هو؟ طيح حظك على السؤال، معروف هذا، سيارة. لا عيني، ما هو سيارة، ما قلت لنا سيارة، ميتسوبيشي سوبر.